اسمع انت ويا ولا هلا اي سيارة بتجي تمسكوها، بتنبشوها، بتسرقوا لي كل محتوياتها. حاضر سيدي. بس ديروا بالكم، ها ديروا بالكم حدا يحس عليكي. ما حدا بحس علينا سيدي، لأن جايين نحمي الوطن سيدي. ايه انتشروا انتشروا تشو. اعطينا هويتك ولا بدك هويتي؟ شكلك ما بتعرف انا ابن مين؟ سيدي ضروري تجي لعنا، انا بدي اجي، ما هيك؟ نزلوني على الخريطة شوف. ما بتعرفوني انا ابن مين ولك؟ عرفوني؟ ابن مين هنت ولا؟ سيدي انا ابن شو قاعد بتغمز؟ ابن مين ولا؟ سيدي انا عم بقول لك انا ابن. ولك بدك تقول هنت ابن مين ولا قوم طبشك هوني. سيدي انا ابن سوريا. ابن سوريا قتلي، انت من التليفون تشوف، هات شوف iPhone 15، طلع هويتك ولا؟ سيدي اعطيني التليفون لحتى اعطيك الهوية. ترد بوجهه ولا حيوان، طلع هويتك. لك يا سيدي اعطيني التليفون لحتى اعطيك الهوية. شكلك ما عم تفهم ولا حيوان، عم قلك طالع الهوية مشان ما اخلي الشباب يكسروك تكسيرها. لك يا سيدي عم بقول لك اعطيني التليفون لان الهوية موجودة ببيت التليفون من ورا. اي والله، خد فيش لتشوف. سيدي فيشت له، طلع على 150 شقوة، ما في حدا ما نصب عليه. ولا حيوان، ما تنصب على العالم، شو فكر الشغلة سايبي؟ فكر انك ما رح تتحاسب، صياح وتعمل له دولاب. يلا بدنا نحقق العدالة للوطن. يلا يا شباب نطفوا لي السيارة على السوا. ها اليوم عندي مشوار بدي اروح فيه مع حبيبتي بالسيارة، الله يخلي لي اياها.